بغاش الخوتي بيتنا بوطاطو في الدار ديالهم. علاش اصاحبي شفت بيتنا؟ علاش ما كاين ملي غنطلعوا من هنا. السريع طريق السريع الى كولومبيا. السلام خوتي خواتاتي، مرحبا بكم فلوق جديد، نهار جديد. ساولي كاينين نتا ولا نتا ما كتفرج فيا انت دابا ضربت لتحت طامونه في لاشين ودير جيم فيديو انضم للعائله ديالنا. وشكرا لكم بزاف اخوتي على التفاعل ديالكم على الفيديوهات الاخرين. والله الا كنبغيكم كاملين اخوتي، شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم، وكنتمنى لكم سنه سعيده ان شاء الله، تدخل عليكم الصحه والسلامه وتكون احسن من هذه اللي فات 2018. كنتمنى لكم سنه سعيده خوتي. وحنا راه ما كنحتفلوش بهذا الشيء، باش ما يجيش شي واحد في الكومونتير في التحت يبين لك السبه ويقول لك كتحتفل بهذا الشيء. هذا الشيء راه ما كنحتفلوش به، هادشي ديال النصارى خوتي ما كنحتفلوش به. غير كنتمنى لكم سنه سعيده، تدخل عليكم بالصحه والسلامه خوتي. دابا لقيتينو عندي قل من ساعه خصني نفلوغي فيها، وخصني نرجع عندي الكار دابا مع السبعه، ودابا راه الخمسة ونص هادي ما عرفت شحال، خصني السبعه نكون تما باش نمشي لكازا. لان ول البارحه خوتي كنت في ول البارح كنت في مراكش، ودازت شي 4 ايام ومشيت عاوتاني لمراكش البلاد. واش قلت لكم مشيت لمراكش قلت لي علاش ما مشيتيش عند نيبه؟ سير عند نيبه صور لينا مع نيبه. بغيتو نمشيو عند اخوتي مره اخرى خليوها لي في الكومونتير ونمشي عنده. في مراكش دازت يومين، مشيت عاوتاني لمراكش البلاد، عندي جوج فلوغات باقي ما مونطيتهمش. وعاوتاني دابا جيت البارح من مراكش، عاوتاني اليوم عندي الكار غادي نمشي لكازا. الحمد لله الدنيا خضرا خوتي، ما كرهناش عاودي شي شتا تكون يتزاد هادشي خضر كثر. شو الدنيا خضراء يا سلام، ما كرهناش شي شتا خوتي. نصور لكم اخوتي فيديوهات اللي واعرين بزاف. غنبداو نسافروا بزاف هاد الايامات بما ما تجي الصافره ديال بصح، وغنمشيو ان شاء الله نديروا فلوغات واعرين. هادشي اللي كاين. لما نمشيو لكازا ان شاء الله، من بعد ما نجيو لكازا غادي نمشيو لفاس، بعد ما نجيو من فاس غنمشيو لبلاصه اخرى ان شاء الله. هاد العطله هادي غادي نتساراو مزيانه اخوتي، غنديروا فيها فلوغات زوينين، لان ما كاين ما يتصور في اكادير كما كتشوفوا، ما كاينش شي حاجه لي سبيسيال. داكشي اللي كاين راه صورتي لكم كامله اخوتي. داكشي لذلك غنمشيو نفلوغيو في بلايص جداد. صراحه قبل ما نبدا الفلوغات ما كنت ما نمشيش لحتى شي بلاصه، ما عمري ما سافرت، ولكني باش بديت الفيديوهات ان شاء الله الحمد لله وليت كنسافر بزاف، كنمشي لبزاف ديال البلايص، كنزور بزاف ديال البلايص. بما ما توصل الوقت باش غنمشيو للبلاصه الواعره اللي غادي نبقاو فيها شحال ان شاء الله، غنوليو نسافروا غير هنا في المغرب. من بعد ان شاء الله غادي نخرجوا بلا المغرب، ونخلي لكم مفاجاه للبلاصه اللي غادي نمشي ليها ان شاء الله. فاش غنكون في الكار توصل عليا السنه الجديده 2019 وانا واقيلا غنكون باقي في الكار. عندي الكار مع السبعه تقريبا 8 10 11 12 تقريبا 4 سوايع 5 سوايع ديال الطريق، غادي نوصل تقريبا بما ما توصل 12 ديال الليل. المهم لا فامي دابا حنا غاديين كنتمشاو، نكمل لكم الفلوق ومن بعد نمشي نجد الكار، نمشي لنزكانو نجد الكار اخوتي. وشكرا لكم على التفاعل ديالكم، شكرا بزاف. هاد البلاصه فيها الطوموبيلات غنبدلوها ونكمل لكم الفيديو. راني جيت اخوتي، يلاه جيت. الكاميرا ديالي نسيتها في الدار، داكشي علاش رجعت للدار. غنخشي الكاميرا البيسي ديالي حتى هو نسيتو، غنخشي كلشي وان شاء الله غنمشي نديماري. لا طاكسي حمراء لا طوبيس ما لقيت والو والو والو، وعامره الدنيا بلانيه. والبوليس عطاهم الله البرجات ديال البوليس، ولا كتمشي ولا دقيقه كيبان لك بوليسي واقف كيتمشى ولا واقف ولا هازين السلاح كلشي. هذا كنطالبوا ان شاء الله يديروا لينا امن بحال هكا طيله السنه، ماشي تقربوناني عاد داروا لينا بحال هكا. كنتمناو يديروا لينا هادشي طيله السنه خوتي. نهضر على واحد الموضوع للناس اللي كيبداو يكتبوا في الكومونتير تابونا عندي عافاك تابونا، داكشي راه ما خدامش. بغيتي تطلع الشين ديالك غادي تطلع بالخدمه. بدات واحد الفيديوهات انا فاش بديت كاع ما كنت كنتصور واش غادي تفرج فيه 100,000 واحد ولا 50,000 واحد. كاع ما كنت كنتصور، كنت كنلعب فيديو كيضرب لي 2 فيو 3 فيو. كنت كندير اش كنت كندير في الاول؟ كندخل كنديت كونط اول مره فاش حليت الشين، درت ابوني راسي باش طلع ليه واحد ابوني. كنبارطاجي في فيسبوك الجروبات، كنصحكم تبارطاجيو في الجروبات الناس اللي يلاه بادين الفيديوهات ديالهم، بارطاجيو في الجروبات باش يتعرفوا عليكم الناس الجداد. لان يوتيوب فاش يلاه كتبدا ما كتبانش في الريكومونداسيون، ما كتبانش في الفيديوهات المقترحه فاش يلاه كتبدا. داكشي علاش بدات تبارطاجيو في الجروبات، بارطاجيو في الانستغرام. وما عمرك ما تطلب شي واحد يبارطاجي لك، ما عمرك ما بدا تقول طابونا عندي عافاك. يوتيوب اصلا تقدر تسد لك الشين. دابا القوانين الجداد ديال 2019 هادشي ديال تبادل الاشتراكات كيلقاو كدير بزاف ديال داكشي في الفيديوهات كيزيدوا لك الشين. يوتيوب هاد الايامات دايره حمله في 2019 ابتداء من غدا، غتكون دايره واحد الحمله لاي واحد كيدير بحال هادشي ولا اي واحد كيدير شي حاجه خارج القوانين ديال يوتيوب يتحمل المسؤوليه ديالو. غتشد ليه الشين. شحال ديال لي شين كيطيروا في النهار دابا، شحال ديال لي شين كيمشيو للناس. ولا اللي بغى يبدا يوتيوب تربح من يوتيوب الفلوس، حاول دير محتوى ديال برا. ديما كنقولها لكم محتوى ديال برا. عندي صحابي راه كيربحوا الملايين، ولكني بادين من الزيرو، كيلوح فيديوهات اي محتوى المهم ديال برا. كيلوح فيديوهات، ما بديش دير فيديو ديالك انت، كيلوح فيديوهات ديالو كيتقاتل، كيلوح فيديوهات هو طلع هو بشويه 100,000 ابوني، هو 200,000 هو 300,000 بلا ما كنعرفوا عنده 500,000. انا براسي داير واحد القناه بالمحتوى ديال برا دغيا طلعت وصلت فيها 500,000، كيلوح فيها فيديوهات وداكشي واعر
وهي فاش كنترزقوا هادشي كنربح منها وهادشي الفلوس. اما هادشي هادي هاد الفيديو اللي عيني كاع طالع لي في لي فيو شي نضرب ليها شي 130 الف دابا جاب ليا $2 20 درهم. فيديو فيه 180 الف ولا ما عرفت 150 الف فيو فيه لي فيو بزاف وما ضربش الفلوس لان السي بي ام ديال المغرب طايحه خوتي. الفلوس في اليوتيوب ديال المغرب والو مايت بزاف. الا بغيتي تربح فلوس حاول دير المحتوى الاجنبي. المحتوى الاجنبي فيه الفلوس بزاف لان السي بي ام ديالهم طالع. كل 1000 مشاهده فيها شي 60 درهم 70 درهم كل 1000 واحد. اما المغرب 0.2 كل 1000 مشاهده. لذلك المحتوى ديال برا خوتي باش ننصحكم. سمحوا لي اخوتي وقفت لكم الفيديو لان كيودن داكشي علاش ما خديتش نكمل لكم الفيديو. وهادشي اللي كاين اخوتي بغيت تربح فلوس راه قلت لكم كيفاش ديروا من اليوتيوب. في الاول غادي تضرب واحد شهرين ديال داكشي ما غادي تربح والو. شهرين ديال المقاتلات ديال الفيديوهات وتلوح حيت الناس ديال امريكان ديال اوروبا متفاعلين بزاف. كتلوح فيديو كيتشاف لك غير 1000 فيو 1000 فيو كتجيب لك شي تقريبا شي 100 ابوني. الناس كيتابوناو تما الناس عزيز عليهم كيتعاونوا كيبارطاجيو. وتقدر ديرها بداكشي ديال نيكي ميناج ولا شي حاجه ديال الاغاني احسن الاغاني ولا دير ما هادشي اللي ما كتعرفش على هاد المغنيه ولا المهم شي حاجه ديال برا اللي تكون زوينه وبلا في نفس الوقت فيها لي زابوني فيها شحال من حاجه خوتي. هادشي اللي بغيت نقول لكم في هذا الفيديو هذا. ودابا غادي نمشي نجد الطريق نمشي لكازا وكاميرا قربت دي شارجه ليا فيها 5%. يلا غتقد لي داكشي اللي غنصور فاش غنوصل في كازا ونقدر نصور لكم غدا فيديو جديد. وفي البلاد اخوتي ما قديتش نصور لكم بزاف راه تشوفوا الفلوق لان تما في البلاد الناس ما كيبغيوش يبانوا والناس ما كيعرفوش الكاميرا وداكشي باقي ما كيفهموا هادشي ديال الفلوغات. والناس في البلاد باقي ما كيتفرجوا في اليوتيوب وداكشي كيبغيوش يبانوا في تما. داكشي علاش ما صورتش لكم بزاف. اصلا ما كاين ما يتصور في البلاد. ما كاينش شي حاجه اللي واعره كاين غير الربيع بحال هكا داكشي اللي كاين. ما كاينش شي حاجه اللي زعما اللي واعره بزاف تقدر تصورها في البلاد. صورت لكم شويه صورت لكم تما في الزيت والاسعار ديال الزيت وداكشي وصورت لكم فيديوهات اخرين. هاد الفيديوهات كاملين غنلوحوا لكم ان شاء الله. غدا غنلوح لكم فيديو جديد الا خدني الوقت. غدا فيديو جديد وهادشي اللي كاين اخوتي. وبيدكم كاملين تهبطوا تابوناو في لاشين وركوا على داك الجرس الاشتراك وانضم العائله ديالنا. وشكرا لكم بزاف اخوتي. دابا غنمشيو نجدو الطريق ليتس جيو. انزلوا الكارطه ديالنا غنقول لكم نتلاقاو في كازا ان شاء الله. نتلاقاو في كازا خوتي ليتس جو. مبغاش الخوتي بيتنا بوطاطو في الدار ديالهم. علاش اصاحبي شفت بيتنا علاش خوتي ممكن بغيت عندي متسرد. لا خوتي هاد الدار عندهم عامره وغنمشيو لواحد الدار اخرى نباتو فيها ان شاء الله. وخليكم معنا تمشيو لديك الدار. عندي سير اخو سير معايا سير معايا واحد تاكسي. يا مولاتي هواك قلبي يا مولاتي دواك حبي يا مولاتي يا لالا خذيه للراية امشى طيري وعلق فوق اسمايا عاك احلى وخلق حتى قعدة ما تحلى مختاها للراية